ملك من ملوك الجن اسمه شمهورش، عنده أكبر محكمة لفض المنازعات بين البشر والجن. المحكمة موجودة حتى يومنا هذا في المغرب، في مكان موحش جدا وبعيد، ومع الوقت بقى بيتوافد عليه الآلاف والآلاف. والقاضي في المحكمة دي هو شمهورش شخصيا. لما يبقى فيه وجود نزاع بين البشر في أي أمر من الأمور، فمعروف إن ليهم مكان بيروحوا له وبيفصل ما بينهم، سواء بقى محاكم قانونية أو عرفية. لكن الموضوع مختلف تماما لما يكون الطرفين المتنازعين إنسي وجني. الموضوع ممكن يكون غريب وما يتصدقش، لكن ده اللي بيحصل في المغرب. طبعا أنت كشخص محنك جدا هتسأل سؤال مهم فعلا: هو في مشكلة بين إنسي وبين جني أصلا، ولا نزاع قائم بين الإنس والجن؟ لما يبقى في حد عليه جن وكل المعالجين استصعب عليهم ومش قادرين تماما إن هم يخرجوه من جسم الإنسي ده، إذا في مشكلة. إما الجن بيكون مش عايز إن هو يخرج من جسد الإنسي، فبيقوم الشخص ده يروح للكبير بتاعه، يعني بيتكلم الجن الكبير، والكبير بتاع الجن بقى يبقى هو شمهورش، وبدوره بقى بيشوف الخلاف فين وبيحله. في جبال الأطلس العظيمة، وفي منطقة بتبعد مئات الكيلومترات عن سطح البحر، في مكان للناس بتقصده بآلاف السنين. في المكان البعيد عن الأنظار ده، وحسب الموروث الشعبي المغربي، ملك من ملوك الجن اسمه شمهورش، وبيقولوا عليه سيدي من باب الاحترام والمكانة اللي بيتمتع بيها. شمهورش هو أشهر قاضي عادل من قضاة الجن، ومن أرقى طبقة من طبقات الجن وأرفعهم، بالظبط زي الطبقة الأرستقراطية والبيروقراطية بينا يعني. وعنده لا يظلم إنسي ولا جني، وبيحكم بينهم بشرع الله، كونه مسلم حسب المعتقدات. والوصول للمكان ده في غاية الصعوبة، ومفيش أي من وسائل النقل الحديث قادرة إن هي تاخدك للمكان ده، كون الطرق صعبة وغير ممهدة، والوسيلة الوحيدة للوصول بيبقى عن طريق البغال والحمير والحصنة. الرحلة بتاخد من 2.5 ساعات، وممكن توصل ل4 ساعات في الطريق عشان تقدر توصل لموقع المحكمة. ولما توصل لموقع المحكمة هتلاقي كتير من الغربان، ممكن الآلاف منها، أشكالها ضخمة جدا وغريبة، وتكاد تكون أصواتها تخترق ودانك. ومرة واحدة بتحس بأن الهدوء هيقتلك. المكان من بره أشبه بمبنى عادي جدا، يشبه المساجد نوعا ما، واللونين الأخضر والأبيض بتطغى على المكان لسبب معين. اللونين دول بالذات بيطفوا على المكان لأن هم اللونين المفضلين لشمهورش، وبيلبسهم على صدره زي ما بيلبس بالظبط القضاء عندنا. ويقال إن اللي عايز يروح لشمهورش في قضية ما عليه إن هو يلبس أحد اللونين دول، كونهم المفضلين عنده. وعند دخولك للبقعة اللي بيتواجد فيها المحكمة هتحس بأنك مقبل على شيء غير عادي، شيء غريب جدا. والأغرب هو اللي جواه، مقام شمهورش اللي ملا الدنيا كلها بأسطورته. مش قصر ولا صرح عالي، يدوب صخرة كبيرة وجدران جنبها بشكل ما تشبه البيت. جدران المكان مكسورة بسور عليها آيات قرآنية، كمان موجود عليها أدعية. وتحت الصخرة الكبيرة دي في ما يشبه القبر، كان متغطي بثوب أخضر ومحاط بشموع بعضها مضاء والبعض الآخر ضعيف نورها. القبر هو ضريح شمهورش، لكن حسب الموروث إن شمهورش ما ماتش، شمهورش حي يرزق، لكن كبر جدا في السن. والضريح هو عبارة عن المكان اللي بيتواجد فيه شمهورش، وبيسمع فيه بقى اللي بيدور بين المتنازعين. والمكان تم تصميمه على شكل قبر عشان ينال قدسية أكبر. وحوالين الضريح في شموع، لأن المكان ما فيهوش إنارة أصلا، فبتكون الشموع هي الحل الوحيد للإضاءة، لأن أغلب المحاكم بتقام في الليل أصلا وفي أوقات متأخرة من الليل، والشموع هي إحدى الوسائل للرؤية. والجدير بالذكر إن بجانب المحكمة في مذبحة، المذبحة بتكسوها آثار الدماء، وده عشان المكان بيذبح فيه القرابين اللي بيجيبها الزائرين، بيجيبوها للملك شمهورش. القرابين دي كلها عشان طبعا يفصل بينهم وبين الجاني. تقديم القرابين بيكون شرط أساسي لبدء المحاكمة والفصل بين المتنازعين، وبدون القرابين لا تقام المحاكمة. وكل لما كانت القضية أصعب، كل ما بتتطلب قربان أكبر وأكبر. بمجرد دخول الشخص المصاب بمس من الجن لداخل الضريح بيصاب بالصرع وبيسقط على الأرض، وبيصبح الجن اللي بيسكنه هو اللي بيتكلم بلسانه حسب الأقوال والمعتقدات. وبيقول سكان المنطقة ان محاكمة الجن بتصحبها طقوس واجواء استثنائية، فبيصحب المحاكمة رعد وبرد، وكمان حتى ان كانت درجة الحرارة بتتجاوز 45 درجة مئوية. المكان بشكل عام بيعتبر خاص بالمسلمين، ولا يسمح لغير المسلمين بدخوله، بالاضافة لان هو لا يسمح باي شكل من الاشكال بتصوير جلسات المحاكمة دي او معرفة تفاصيل المحاكمة. وكمان بتمنع الزيارات في اثناء اوقات المحاكمة للحفاظ على سرية المكان وقدسيته عند معتقدينه. سلطة شمهورش بتتجاوز القضاء، فهو بيعتبر احد ملوك الجن ال7 فوق الارض، واكبرهم كمان ثناء. وبيقول ان هو حاكم على كافة الجن الارضي. والغريب ان جلسات الحكم بتقام كل خميس بالليل،
وما بتقامش في يوم تاني غير يوم الخميس، وده لان شمهورش بيقدس اليوم ده. وكمان شمهورش بيعتبر عند اللي مصدقين فيه مسالم وما بيدخلش ابدا في حروب. وبيعتقد رواد المكان ان ملوك الجن السبعه المؤمنين بالله بيجوا الضريح، وكل يوم مخصص لواحد منهم، يعني مقسمين على ايام الاسبوع السبعه. طبعا هتقول لي امال فين بقى الحراس اللي على المكان ده وقد ايه عددهم؟ ده اكيد في حراس مشدده على اعلى مستوى، لكن لا، مفيش حراسه. ده هم يدوب في المكان بس 2 حراس، والاتنين كبار في السن. واحد منهم حرس ليلي والتاني بيحرس بالنهار، وهما الاتنين بيحرسوا المكان من المخربين. وطول السنين دي قدرت قنوات محدوده جدا من تغطيه المكان ونقلوا صور بسيطه قوي عنه، وده لان هم اتمنعوا من معرفه التفاصيل الدقيقه. ويقال ان الاسم الكامل لشمهورش هو ابا الوليد محمد شمهورش. والبقعه اللي بيحج اليها الناس من كل حد وصوب ليست الا مكان كان بيتعبد فيه عشان تتحول محكمه عليا لهذا الجن العادل زي ما بيصفوه. المعروف عندهم ان قرارات شمهورش لا يمكن ابدا الطعن فيها ولا استئناف كمان ولا الحكم بعد المداوله، وتعتبر نافذه. والمحاكمه لا تقوم الا على الانغام الجاذبه، والجاذبه اللي هي انغام موسيقيه بتصدرها بعض الستات اللي ادخروا حياتهم لشمهورش، وبيعزفوا الجاذبه دي وبعدها بيقوم شمهورش ويقول كلمته. وده طبعا بعد ما يسمع من الطرفين. وبعد ما تبعد عن الضريح بكيلومترات هتلاقي شلالات، ويقال ان الشلالات دي مسكونه بمساعدين شمهورش، ومن يغتسل بميتها ممكن جدا يصاب بالمس بقيه حياته. عشان كده مفيش اي حد بيتجرأ ان هو ينزل خوفا من ان هو يتمس. المكان بشكل عام مليء بالقصص والاساطير خصوصا لاهل المغرب، وبيزداد ايمان مرتدي المكان ده بقدره شمهورش على العلاج، وده مع تزايد زواره من الاجانب اللي بتجيبهم رغبه الاكتشاف. كمان ان تواجده بالقرب من جبال طبقان الشاهقه خلت منه مأوى للسياح. بعدها عمل السكان على توفير المأكل والمبيت لهواة تسلق الجبال الشاهقه، وكمان بيبقى فيه نصب خيم متنقله من طرف السياح بدون اي مرافق. كتير من العلماء والمشايخ بما في ذلك دار الافتاء المغربيه حرمت المعتقدات دي ووصفتها بالباطله والشركيه، وقالت ان كل الامور دي باطله ومحرمه طبعا ومفيش اي نص شرعي بينص عليها، واللي بيحصل هناك ده اغلبه من العرف والعادات. وعلى الرغم من ان الكثير من السكان المنطقه بيأكدوا وجود امور غريبه جدا وامور غير عاديه بتحصل، الا ان كلامهم بدون اي اثبات، وحتى مش بيسمحوا لاي حد بالتصوير. فكده الموضوع فيه تناقضات. ازاي يعني شمهورش مسلم وبيطلب قربان؟ اما عن طقوس التداوي بقى وطقوس العلاج من المس والسحر فهي بتمتد ل3 ايام. بتبدا بقى بذبح القرابين ونطر دمها، ودي هي العطايا اللي بيوزعها سلاله إد بالعيد، ودي الاسره اللي توارثت خدمه الولي من سنين طويله جدا. وبعدها بقى بتقام الحضره او الزار، ودي طقوس شعبيه بيلبس فيها الممسوس لون معين من الالوان، واللون ده بيحبه طبعا الملك. ومن ضمن الالوان دي في الاسود والاحمر والاصفر والبنفسجي والازرق والاخضر، وما بيحبوش الابيض في الجلسه دي. في المسكون بيفصل عن الواقع تماما وبيروح في عالم تاني، عالم الدوخه والدوشه من خلال رقصات هستيريه، والطقوس بتاعتها على روائح البخور وايقاعات الدفوف والطبول والمزامير، الحاجات اللي بتزيد وبتقل لحد لما يغمى عليه. وقتها خلاص بقى مش هتنفع الطقوس دي تهدي الجن او حتى تطرده، يبقى الحل هو اقامه المحاكمه وضروره الاغتسال من حوض ميه النهر النابع من الصخور دي، وده بعد اذان العصر. نسيت اقول لكم ان لحد دلوقتي بيتقال ان شمهورش ما زال حي، وبيتقال كمان ان سلطان الجن شمهورش تخلى عن العرش وساب الحكم لابن عبد الرحمن من بعده، وهو مش بيحضر الا كبرى المحاكمات بين الملوك. وفي سنه 2018 لقوا 2 من السياح، واحد دنماركي ونرويجي، لقوهم مذبوحين في جريمه بشعه جدا هزت العالم بجبال شمهورش. الكلام ده في مراكش. وموضوع الاجانب المذبوحين جنب مقام شمهورش المشهور في المغرب هزت الراي العام العالمي والمغربي، ونشرت فيديوهات ومقاطع لافراد من جماعه ارهابيه اثناء ذبح الضحيتين بطريقه موحشه. امال كان فين بقى شمهورش وليه ما اتحركش؟ ليه ما حاكمش القتله؟ سيدي شمهورش اللي بيفصل في منازعات الجن كان بيفصل اصلا في نزاعات الانس مع الجن، وبينزل كل خميس لاصدار احكامه. الاسطوره بتقول كده. الاسطوره بتقول ان هو كان جه في مره ودخل على راجل ساكن في منطقه اسمها دوار بينتمي لقبيله ايت كان اسمها بالعيز. شمهورش سلطان الجن دخل عليه مش بشكله الحقيقي، لا، دخل عليه في شكل كلب. واللي حكى القصه اللي هتسمعوها دي كان خباز ساكن جنب ضريح شمهورش بالظبط. والحكايه بتقول ان شمهورش بعد ما دخل على الراجل فوصفه بشكل كلب جميل جدا. الراجل فرح بالكلب ده، قرر ان هو يخليه يقعد معاه ويقدم له الرعايه اللي محتاجها. مش هيقعد معاه في اي مكان، لا، ده في البيت كمان. شمهورش كان بيسيب الراجل ومراته نايمين بالليل ويقوم داخل الاسطبل بتاع الراجل ده وياخد الحصنه ويركبها. بيروح لاصحابه من الجن وياكلوا ويشربوا ويتسابقوا كمان بالخيل بتاعهم. والكلام ده كان في نفس المكان اللي بيتعمل فيه دلوقتي المحاكمه. الراجل في ليله دخل الاسطبل لقى الحصنه كلها مش موجوده، وبيصحى الصبح
يلاقيهم موجودين. ايه اللي بيحصل؟ الراجل مش عارف. الراجل شك، هو الحرامي اللي بيسرق الحصانه بتاعته بيرجعها تاني ليه؟ فقرر ان هو يقعد بالليل ويستنى ويراقب الاسطبل، وده عشان يعرف مين اللي بيسرق الحصانه بتاعته. وقتها اتفاجئ لما سمع صوت واحد بينادي على ملك الجن شمهورش، وهو بيقول له لقد تاخرت، نحن بانتظارك. فيقوم الراجل بعدها يسيب الاسطبل ويسيب شمهورش ياخد الحصان ويروح لاصحابه. والراجل ده دخل حكى اللي شافه لمراته كله، وطلب منها ان هي تعمل ليهم طبق كسكسي. والصبح الست عملت الاكل وقامت حطت الاكل لشمهورش اللي كان عامل فيها كلب، واتفاجئ ان هو مرضيش ياكل. معروف ان الجن ما بتحبش ابدا اي حاجه فيها ملح. بعدها شمهورش لما لقاهم ناس طيبين قرر ان هو يظهر لهم بصورته الحقيقيه، وقال لهم ان هو جني، وظهر على هيئته بلبسه الملكي وهو لابس التاج فوق راسه. طبعا الراجل ومراته اتفاجئوا باللي شايفينه. شمهورش سابهم يتفاجئوا براحتهم وطلع يجيب 2 رجاله من قريتين قريبين منه، وقال ال2 الرجاله دول على الميعاد والمكان اللي هم يقابلهم فيهم مع اصحابه. اصحابه مين؟ اصحابه الجن. وقال لهم في البيت اللي في القريه اللي جنبكم لازم تجيبوا بقره وتذبحوها. وراح معدي على كل واحد في البلد نفر نفر، ودلهم على المكان اللي بيعمل فيه الاحتفال هو واصحابه، وقال لهم يتعمل فيه مقام ليه، وشاور على بيت الراجل اللي ضايفه، وقال ان هو وريثه، وان الذبايح اللي هتتذبح قدام المقام ده لازم تتوزع على الاغنياء والفقراء، والجلود واللحمه الباقيه واي فلوس تتوزع تروح للراجل ده ومراته، وتروح كمان لعيالهم من بعده. وهي دي اسطوره شمهورش ومقامه اللي لسه موجود لحد دلوقتي في المغرب. والله اعلم بقى هل المعلومات دي او الحكايات دي او الاسطوره دي صحيحه او لا. يا ريت اهلنا واصدقائنا من المغرب يقولوا لنا اللي هم يعرفوه عن الموضوع ده كله. بشكركم شكرا جزيلا، وبكده تكون انتهت حلقه النهارده وتقرير النهارده. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.